Bonjour les élèves, aujourd'hui on va continuer la correction des exercices pages 256-257, cours de statistiques. Exercice 8, page 256. Première question. Chaque étiquette en a 4 étiquettes. Chaque étiquette ci-dessous représente un pourcentage de nombre 750, lequel عندنا 4 ديال لي زيتيكيت عطيونا واحد القيمه خاصنا نحصلوا على واحد البورسونتاج نسبه مئويه ديالهم باش غادي نعرفوها من هاد لا سوم ديالهم. الا جمعنا هاد لي زيتيكيت بيناتهم غيعطيونا هاد السوم ديال 750. فتناخذوا شاك ايتيكيت تنقسموها على هاد لو نومبر ديال 750 تنضربوها في 100 باش تعطينا لو بورسونتاج يعني بورسون. هذاك الصون يعني راه البورسونتاج ضروري تكون فيه نسبه مئويه. فغادي ناخذ لا بروميير ايتيكيت نشدوها 120 sur 750 غتعطينا واحد العدد اللي غنضربو في 100 غيعطينا 16%. كذلك غناخذ لا دوزيام ايتيكيت 405 نقسموها على 750 ونضربوها في 100 غتعطينا 54%. ناخذ la troisième étiquette 147 sur 750 fois 100 غتعطينا 19,6%. et la dernière étiquette اللي هي 78 غنقسموها على 750 نضربوها في 100 غتعطينا 10,4%. فهو بسيط باش غادي نوجدوا ولا نجبروا النسب المئويه. يكفي اننا تناخذوا هذه الاتيكيت تنقسموها على لو نومبر ديال اللي هو 750 مضروب في 100 تعطينا البورسونتاج ديال شاك اتيكيت. نمروا للسؤال الثاني. comment contrôler l'ensemble des résultats. كيفاش غادي ندير واحد الكونترول ديال سميتو لي زونسومبل دي ريزولتا، هاد المجموع ديال هاد لي ريزولتا اللي عندنا معطي لينا. on remarquera que 120 plus 405 plus 162 plus 63 غتعطينا لا سوم ديال 750. هاد المجموع ديال 750. فباش غادي نديرو الكونترول اللي مطلوب منا هو اننا تنجمعوا هاد النسب المئويه اللي جبرنا في لي زيتيكات اللي كان مطلوب منا في السؤال الاولاني. تنجمعوا هاد النسب المئويه اللي جبرنا فالمجموع ديالهم تعطينا 100% يعني واحد. تناخذوا 16 اللي صناها في الاتيكات الاولى زائد 54 اللي لقينا في الاتيكات الثانيه زائد 19.6 ديال الاتيكات الثالثه زائد 10.4% ديال الاتيكات الرابعه غتعطينا لا سوم ديالهم اللي هو 100% اللي تعطينا نتيجه ديال واحد. فيكفي اننا تنجمعوا هاد لي بورسونتاج تعطيونا 100%. هذاك هو لو كونترول اللي مطلوب منا اننا نديرو تنكونوا جاوبنا بذلك على السؤال 2 لا كيسيون نيميرو 2. فغادي نشوفوا l'exercice numéro 9. Exercice numéro 9. À la question, combien de temps avez-vous passé devant la télévision ce week-end? On a relevé dans les classes de première année du collège les renseignements suivants. Ce carreau-là signifie 5 élèves. Moins de 1 heure, on a 4. De 1 à 2 heures, on a 6. De 2 heures à 3 heures, on a 32. Plus de 3 heures, on a 28. كيفاش لقينا هاد الاعداد؟ هو انه ديجا عطاونا هاد الكارو هذا بالقيمه ديال 5. هاد الحرف اللي ما كاينش هنايا يعني انه تيتحسب بواحد. هذا 4 هذا 5 عندنا هنا 1 2 3 مضروبه في 5 تعطينا 15 نزيدو عليها 1 تعطينا 16. عندنا هنا 1 2 3 4 5 6 نضربوها في 5 كل كارو ب 5 يعني غتعطينا 30 نزيدو عليها 2 ديال الاحرف غتعطينا 32. وكذلك هنايا عندنا 1 2 3 4 5 نضربوها في 5 تعطينا 25 نزيدو عليها 3 تعطينا 28. نشوفوا السؤال المطروح. La première question. Achevez et complétez le tableau. La durée, moins de 1 heure, de 1 à 2 heures, de
de 2 à 3 heures, plus de 3 heures. l'effectif عندنا 4 وعندنا من 1 ل 2 ديال السوايع عندنا 16 لقينا 16 ومن 2 سوايع حتى 3 سوايع لقينا 32 ومن والاكثر من 3 سوايع لقينا 28. فهادو هما ليفيكتيف اللي جبرنا. فنشوفوا لا فريكونس كيفاش غادي نلقاو الفريكونس. نشدوا المجموع ديال ليفيكتيف. المجموع ديال ليفيكتيف كيفاش نديروا ليه 4 زائد 6 زائد 32 زائد 28 غيعطيونا لا سوم ديال 80. الفريكونس كيفاش ناخذوا الفريكونس؟ هو تنشدوا كل فيكتيف تنقسموه على المجموع ديال ليفيكتيف 4 على 80 مضروب في 100. 4 على 80 مضروب في 100 غتعطينا النسبة ديال 5%. ناخذ ثاني بالنسبة ل 1 اور ا 2 اور تناخذ 16 مقسوم على 80 مضروبة في 100 تعطينا 20. 32 sur 80 fois 100 غتعطينا 40 و 28 sur 80 fois 100 غتعطينا 35. وهذا هو الجدول ديالنا. نشوفوا السؤال المطروح. La deuxième question. Combien des élèves regardent la télévision plus d'une heure? Talamid. Deuxième question. Combien des élèves regardent la télévision plus d'une heure? Le nombre des élèves regardent la télévision plus d'une heure هما هاد المجموعة ديال التلاميذ اللي تيتفرجوا كاملين الا هاد الربعه. فتنديروا لا سوم ديال هادشي كله ديال هاد ليفيكتيف كله تنقصوا منه 4 يعني 80 ناقص 4 تعطينا 76. هذا هو العدد ديال التلاميذ اللي تيشاهدوا اكثر من ساعه واحده. Exercice numéro 10. Le diagramme à barre ci-dessous qui représente la répartition de tous les élèves d'un lycée est faux. Pourquoi refaire un diagramme correct? عندنا هذا هو لو دياغرام ديالنا اللي يقال انه خاطئ. كيف ذلك؟ كاين عندنا واحد الملاحظه ان هاد لا باغ اللي عندنا هنايا اللي طويله فيها 40 بورسونتاج وهذه اللي بالفستقي فيها 20%. اما هذه في الاخضر ما عرفناش. فبالنسبه لنا هذه المهم تيبان لنا في الطول انهم ماشي عندهم نفس الطول يعني عندهم اطوال مختلفه. هذه عندها دومي بونسيونير اكسترن داخلي. فهادو بالنسبه يعني الاطفال اللي تيكونوا في الداخليه وهاد 20% ديال اللي تيكونوا خارجين اللي تيكونوا في المنازل ديالهم. اما دومي بونسيونير يعني نصف داخلي يقدروا غير يتغداو ولكن ما يباتوش في الداخليه. فكان هذا هو الدياغرام ديالهم. فبالنسبه لينا حنايا عندنا 40% و20%. ولا نتاغن شحال خصها تكون؟ نورمالمون خص تكون عندنا النسب المئويه اللي غادي نجمعو خصها تعطينا 100%. فاللي جينا نشوفو عندنا 40 في الازرق دومي بونسيونير 20 في الاكسترن. شحال بقى لينا هنايا 40 زائد 20 هي 60. يعني شحال خص يكون عندنا في لا باغ اون روج؟ خصها تكون فيها حتى هي 40. خاصها تكون بحالها ايغو مع هاد اللون اللي هو بلو. خاص تكون ميم باغ بحال ونفس الاطوال. عندنا هذا هو الخطا اللي هو مرتكب في هذا الرسم هو ان هاد الباغ الحمراء ماشي بحال هاد الباغ الزرقاء. ولكن الا جينا نصحو خصنا نصحو انهم يكون عندهم نفس الاطوال. يعني هذه يكون عندهم نفس النسب وعندهم نفس الطول. تكون عند هذه 40 وكذلك هذه عندها 40 والطول يكونوا ميم لونغور. فتقريبا غادي يكون هذا هو الرسم ديالنا. يكون عندهم تقريبا يكون عندهم نفس الطول وتكون عندهم نفس النسب المئويه. هنا 40% وهنا كذلك 40%. خص يكون عندهم ميم نيفو وميم بورسونتاج اللي هو 40%. وهذا هو الخطا اللي كان مطلوب منا اننا نصلحوه. فنشوفوا ليكزارسيس نيميرو 11.
Le diagramme semi-circulaire ci-dessous est faux. Pourquoi? Refaire un diagramme correct. يقال أن هذا الدياغرام اللي عندنا هنايا سيمي سيركولار، يعني نصف دائري، راه خطأ، خصنا نصلحوه. غادي نشوفوا الملاحظ هنا، تنشوفوا الالوان وكذلك النسب المئويه هما اللي تيلفتوا لنا الانتباه ديالنا. فعندنا هنايا النصف ديال هاد نصف دائره عطانا 50%، يعني النصف الاخر خصو حتى هو يساوي لنا 50%. فإلا جينا صبنا 25% بالنسبه لهاد لابارتي هنايا هادي لو روج، فينا هو الخطأ اللي غادي نكتشفوا. غادي نكتشفوا ان الخطأ الا كانت هذه 25 شحال غادي تكون في هاد لابارتي اللي بقات لينا. فإلا كانت هذه 25، فإلا كانت هاد الزرقاء 50، سكيفي ان النص ديالها تيعطينا 25، ولكن هذه راه ماشي النص ديال 50 تعطينا 25، يعني هذه ما جاتش من النص. الخطا هو ان هاد لابارتي روج خاص تكون فيها 50، وهاد البارتي ديال الفستقي حتى هي خاصها تكون فيها 25 يكون عندهم نفس مقسومين من الوسط تقريبا. نحاول انني نصلح الخطا. غادي ناخذ لابارتي من هنا تقريبا، هذه كلها خاصها تكون بلو روج باش تمثل لينا 25، وهذه تمثل لينا حتى هي 25 زائد 25 اللي غتعطينا المجموع ديالها هو 50، و50 زائد 50 غتعطينا 100. فما تنسوش اننا عندنا الزاويه الخطيه 180، ولكن هنا ما تنتكلموش على زاويه خطيه او زاويه مستقيميه او شي زاويه. هنا تنتكلموا على انه معطونا حدوا لينا النصف ديال نصف دائره ب50%، فالنصف الاخر ايفيكتيفمون خصو يكون 50، لا محال انه خصو يكون 50. سكيفي غنقسموا هاد النصف اللي بقى عندنا على زوج، غنعطي لهذا 25 وغنعطي لهذا 25، المجموع ديالهم غيساوي لينا 50 مع 50. هنا فاش غادي نديرو هذا هو الخطا اللي غادي نصلحو. وهنا غادي يتلون باللون الاحمر، وهذا غيبقى بالفستقي، وهنا غنكونوا صلحنا الاخطاء ديالنا. Exercice numéro 12. Sachant que les océans occupent 70% de la surface de la Terre, réalisez un diagramme circulaire montrant la répartition entre les océans et les terres émergées. بالنسبة نطلب منا أننا نرسمو دائرة اللي حنت يعني يكون عندنا دياغرام دائري. ها هي كاينه ان دياغرام سيركولار، هذا هو غادي نرسمو دياغرام دائري. المعطيات اللي عندنا هنايا لي زوسيون اوكوب 70%، بالنسبه للمحيطات تتشمل لينا 70%، وبالنسبه للدائره عندنا الدوره ديالها اللي هي 360. دونك غنشدو هاد 70% غنضربوها في 360 غتعطينا واحد القيمه ديال 252. ناخدو 70 فوا 360 sur 100 غتعطينا est égal 252. هذه هي المنطقه اللي غادي تشمل لينا سور دياغرام. بالنسبه لهاد المساحه ديال المحيطات غيكون عندها تاخذ المساحه ديال 252 على دياغرام سيركولار. وبالنسبه للرسم ديالو غادي يكون على هذا الشكل هذا اللي حاولت انني نرسمه لكم في الدفتر. فغادي يكون على هذا الشكل هذا. نحاول انني نحمل الهاتف. بالنسبه لهاد لابارتي 252 هي هاد المنطقه اللي هي ملونه باللون الروج. وبالنسبه لهاد لابارتي هذه هي المنطقه ديال اليابسه اللي بقات لينا، وهذه كلها ديال المحيطات. فمثلناها كيفاش تمثلناها،
بغيتو تمثلوا كيفاش غادي تمثلوا. غنرسموا اون سيركل، غناخذوا واحد الدائره، والدائره المعروف ان النصف ديال الدائره تساوي لنا 180 درجه. 180 يعني هذا النص هذا راه 180. حنا ما عندناش 180 بالنسبه للمساحه ديال المحيطات، ولكن 252. يعني هذه 180 زائد واحد النسبه ديال 72، زدنا عليها 72. 180 زائد 72 عطاتنا النسبه ديال 252. فرسموا دائره، قسموها من الوسط تعطيكم 180، زيدوا عليها النسبه ديال 72 اللي غادي تحدوها بنصف دائره، غتجيكم هنايا وغتزيدوها هاد 180 على 72 وغتلونوا المنطقه اللي الحي. هذا هو الحيز ديال المحيطات، وهذا هو تيبقى ديال اليابسه. وهكذا رسمنا الرسم ديالنا اللي كان مطلوب منا نديروه في دياغرام سيركولير.